ألف فتحة عين ضمة واو ساكن. ألف فتحة عين ضمة واو ساكن أو أو. زال ضمة زو أعوذ. با كسرة لام ساكن بال. اللام فتحة لا بالله. ها كسرة هي بالله هي. ميم كسرة مي. Noon fatha sheen sakin. You have a shad here, so we split that up into two letters here. Sheen, first sheen carries the sukoon, and second sheen will carry a fatha here. Okay. Mim kasra mi. Noon fatha sheen sakin nash. Sheen fatha ya sakin here. Shay mi nash shay. Ta fatha alif ta. Noon kasra ni. من الشيطان. نون كسرة را ساكن نير. را فترة نر. جيم كسرة يا ساكن جيم. ميم كسرة مي. رجيم. Remove the kasra, put a sukoon on it. Rajim. You have nirrajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. با كسرة سين ساكن بس. ميم كسرة لام ساكن مل. لام فتح لا بسم الله. ها كسرة را ساكن هر. را فتح ها ساكن روح. ميم فتح ما. نون كسرة ني. بسم الله الرحمن. نون كسرة را ساكن نر. را فتح را نر. ها ساكن يا. ها كسرة يا ساكن هي. ميم كسرة مي هي مي. And remove the kasra from the meme and put it the sukoon on here. Becomes Rahim. Nirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam fatha alif mad. لا ألف كسرة إي لا إي. لام سرني فتح small فتح لا إله. ها فتح ها إله. ألف كسرة لام ساكن إل. لام فتح لام فتح ألف لا إلا. لا إله إلا. لام فتح لام ساكن لل. لام فتح لا إلا الله. هذا ما هو إلا الله. لا إله إلا الله. ميم دمّة مو. ها دمّة ميم ساكنة هم. ميم فتح ما مو هم. دال دمّتين دون and را ساكن ضر. را فتح را ضر. محمد را. سين دمّة وساكن سو. لام دمّة لو. رسول. محمد رسول. لام دمّة لام ساكن لول. لام فتح لا. رسول الله. ها كسرة هي رسول الله. Remove the kasra and put a sukoon on here to stop here. Rasulullah. La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.